خويا صدق كذي البارحة تخلون العالم كلها تحكي علي. ميمو صدق تحكي بشار رسن، بشار رسن البارحة خو كل شي ماكو، عبالك يلعب بالدربوني. ميمو تعال الفراديه دي قول شمتاني. اي والله كل شي ماكو البارحة، شو السالفة؟ هسه شنو ذنب العالم كلها تحكي علي؟ من ببراكم، من ببراكم، عبالك انا البارحة اللي مسوي الحرة. والله هو جلال مو زين، جلال مو زين. جلال يا طوبة طب الباحة، باحة حتى لو عندك كرك ما تصمون هم الطب عليك. والله انا ضايج، انا كلها تحاكيني تقول حسون انت فقرت الفريق، انت تنزل هواي مقاطع على الفريق خسرته، انا بس انا منزل كلها نزلت. والله حلوة هاي النوب، ورطت وي المنتخب. ما يصير يعني الباحة انا ابكي على شنو ابكي؟ انا زلمة ترى، اي زلمة، انا طيح دمعتي صعبة ترى، زلمة لا طاحت دمعتي. الباحة كلها من ببراكم يا اخي، ما عندكم جول الباحة شنو؟ بشار حسين خوبت الباحة ماكو. والله هالواي خلصنا من مباراكم، هاي السلس الباحة ضايج اليوم، حتى ما طلعت لي الشغل اليوم، ما طلعت لي الشغل. شلون يطيق قلبي يطلع الشغل؟ شلون؟ واحنا الباحة خسرانين، خسرانين 1-0، نوب والله ضوج 1-0. يا اخي قولوا هسه 5-0 علينا احسن، على مو تقول ايسنا من اللعبة قولوا علينا هواي، يا اخي 1-0 نوب حرك ماله، حر ضايج والله، ضايج ضايج من مباراة ذول العالم قاعد يحجون عليه. قلت.